بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ. تكملة للحصة الماضية التي توصلنا فيها إلى أن الظواهر والبنيات المميزة لمنطقة الظاهرة تتمثل في سلاسل جبلية تحت مائية، زلازل سطحية وبركانة نشطة من النمط الطفاحي، وتتميز وتخترق أيضا الظاهرة بنمطين من الفوالق، فوالق عادية وفوالق تحويلية. هذا فيما يخص المميزات أو الظواهر المميزة للظاهرة والبنيات المميزة للظاهرة وسط محيطية. نستمر أو نواصل الدراسة في تفسير هذه الظواهر. توصلنا في الجزء الأول أو النقطة الأولى إلى أن القشرة أو الليتوسفير المحيطي يتكون من الصخور، طبقة غير متجانسة تتكون من الصخور التالية: البيريدوتيت في الأسفل، يليه الجبرو في الأعلى، ويتبع بالبازلت العروقي والبازلت الوسائدي. نستمر في تفسير الظواهر والبنيات المميزة لمنطقة الظاهرة بدراسة المغناطية وتشكل اللوح المحيطي، أي كيف تشكلت الظاهرة وما هو مصدر المياه الذي يدخل في تركيب هذه الظاهرة. أولا نبدأ بظروف تشكل ظاهرة وسط محيطية. نقدم لك الوثيقتين 14 و 15 من الكتاب المدرسي، تمثل رسم تخطيطي لتشكل الخسف، حيث النقاط المتقطعة هي منحنيات التساوي الحراري. لاحظوا هذه الوثيقة 14 بداية الخسف، والوثيقة 15 تشكل الخسف. نلاحظ في الوثيقة 14 تتكون من 3 طبقات. لاحظوا طبقة 1، طبقة 2، طبقة 3. ماذا تمثل هذه الطبقات؟ الطبقة الأولى هي القشرة القارية، الطبقة 2 هي الجزء العلوي من البونص الصلب، والطبقة 3 هي الجزء المطاطي من البونص العلوي. نلاحظ خطوط التساوي الحراري، ونلاحظ تيارات الحمل التي تعمل على تشكل أو بداية تشكل الخسف، اللي هي المحرك الأساسي لظهور أو تشكل الخسف أو تشكل الظاهرة. في الوثيقة 2 الوثيقة 15 نلاحظ تشكل الخسف. نريد المقارنة بين الوثيقتين. السؤال إذن يقول: قارن وضعية الطبقات الصخرية في الوثيقتين واستنتج شروط الضغط والحرارة التي أدت إلى نشوء الغرفة المغناطية وخسف الظاهرة. الطبقة لدينا الطبقات الصخرية في الوثيقة في البداية بهذا الشكل، الطبقات الصخرية في الشكل في الوثيقة 15 وعندما عند تشكل الخسف.
الإجابة المتوقعة لهذا السؤال يمكن أن تكون بالشكل التالي: نميز في الوثيقة 15 أن تيارات الحمل الحراري نعرف أنها هي المحرك الأساسي التي تحمل الحرارة وتسبب في ارتفاع الموهو، أي ارتفاع انقطاع الموهو، وبالتالي ارتفاع منحنيات الحرارة المتساوية على مستوى الظهر ترتفع، ستنتقل من العمق نحو السطح، تقترب من القشرة القارية. أين يكون الضغط منخفض عند الانتقال ارتفاع الموهو، يكون الضغط منخفض مما يسمح بذوبان بعض صخور بيريدوتيت الجزء العلوي للأستموسفير. شروط الانصهار هي ارتفاع درجة الحرارة وانخفاض الضغط. انصهار جزئي، فتشكل غرفة مغناطيسية تضعف القشرة المحيطية في الأعلى فتنهار ليتشكل الرفت في النهاية. هذا ما توضحه الوثيقة 14 والوثيقة 15. ننتقل إلى تحديد مصدر الماغما. هنا في هذه الدراسة نريد فقط التذكير بهذه الملاحظة خاصة بعض المصطلحات الجديدة للتلميذ. أمكن التعرف على مصدر الماغما المندفعة من الظاهرة من خلال تجارب مخبارية. هنا التجارب أجريت على وصف المخبار، هادشي في وسط المحيط الأطلسي وسط المحيطات. دونك من خلال تجارب مخبارية على عينات من البيريدوتيت في ضغط وحرارة مطابقة للأعماق. لماذا اخترنا البيريدوتيت؟ لأنه مصدر يمكن أن يكون مصدر الماغما. البيريدوتيت نجده في البرنس العلوي في ضغط وحرارة مطابقة لأعماق الأرض، هي الشروط. فنتج عن ذلك 3 حالات للبيريدوتيت يفصل بينهما مستقيما. المصطلح الأول استعملنا مصطلح سوليدوس الذي مستقيم، الذي يمثل الحدود حرارة الضغط الفاصلة بين البيريدوتيت الصلب والبيريدوتيت المنصهر جزئيا. والمصطلح الثاني يتمثل في كلمة ليكيدوس، وهي حدود حرارة الضغط الفاصلة بين البيريدوتيت المنصهر جزئيا عن البيريدوتيت المنصهر كليا. إذا السؤال الذي يطرح من خلال هذه الوثيقة أو باستغلال الوثيقة استخرج مصدر الماغما على مستوى الظهر.
إجابة تكون كالآتي. من خلال مخطط انصهار البيريودوتيت نميز 4 مناطق: المنطقة 1، المنطقة 2، المنطقة 3، المنطقة 4. نرجع نلاحظ هذه المناطق: المنطقة 1، المنطقة 2، المنطقة 3، المنطقة 4. نستخرج الطبيعة الفيزيائية للبيريودوتيت في هذه المناطق الأربعة للوصول إلى تحديد مصدر الماغما. في المنطقة 1 يكون البيريودوتيت صلبا ذو بنية عبيدية من معادن، من بين هذه المعادن الأوليفيت، البيروكسين والبلاجيو كلاس. لاحظوا 1. البيريودوتيت الأصل صلب ذات معادن بوجود المعادن التي ذكرناها. بيان. وفي المنطقة 2 نرجع في ملاحظة المنطقة 2. المنطقة 2 التي نجدها تقع في منطقة الانصهار الجزئي. يتقاطع منحنى الجيوحراري للذرة مع منحنى انصهار البيريودوتيت في مجال واسع، مما يدل على إمكانية انصهار هذا الصخر، حيث يكون الضغط منخفض في درجة حرارة عالية 1300 درجة، فينصهر البيريودوتيت جزئيا إلى صهارة ذات كثافة قليلة ومعادن أخرى لم تنصهر. في المنطقة 3 نلاحظ أين هي المنطقة 3. دائما في المنطقة الصلبة أين البيريودوتيت الصلب، معناه قريب من القشرة المحيطية، أين عندما يندفع تكون ملامسته للماء ويتبرد. نلاحظ المنطقة 3 يصعد السائل الصهاري إلى المستويات الأعلى والسطح، تنخفض درجة الحرارة مما يؤدي إلى التبرد السريع وتشكيل صخر ذو بنية ميكروليتية هو صخر البازلت. في المنطقة 4 إن نجد البيريودوتيت المنبعثة من المنطقة 2 نجد فيه معادن. الجزء المتبقي من البيريودوتيت الذي لم يصعد من البيريودوتيت في الغرفة المغناطيسية يتبلد ببطء مشكلا صخر ذو بنية حبيبية وهو صخر الكربون. نتيجة هذه الدراسة وهذا التحليل أن مصدر الماغما على مستوى الظاهرات هو الانصهار الجزئي لصخور البيريودوتيت. الآن نربط بين المغناطية على مستوى الظاهرة وتشكل اللوح المحيطي بدراسة نموذج يمثل نشاط غرفة مغناطيسية. نلاحظ في هذه الوثيقة ماذا نلاحظ؟ الوثيقة تمثل نشاط غرفة مغناطيسية. البرنس العلوي
نبدأ من الأسفل نحو الأعلى وكالبرنس العلوي. القشرة المحيطية، القبر الطبقي الذي القشرة المحيطية التي تتكون من القبر الطبقي طبعا على شكل طبقات، يتبع بقبر كتلي يتوضع على شكل كتل، ينتهي قريب من السطح بالبساط العنقي والبساط الوسائدي. وعندما نبتعد من الظهر من محور الظهر نلاحظ وجود رسوبيات. نشاط الغرفة المغناطيسية في النظرة الأولى نلاحظ شرطين أساسيين: ارتفاع درجة الحرارة، صعود النمو، وانخفاض الضغط اللي هي شروط الانصهار الجزئي للبيريدوتيت. هذا يؤدي بنا إلى طرح هذا السؤال من خلال كل هذه المعلومات المتوصل إليها والوثيقة، هذه الوثيقة الموثقة اشرح نشاط الغرفة المغناطيسية في بناء اللوح المحيطي. كيف بني هذا اللوح المحيطي؟ الإجابة تكون على النحو التالي. لاحظوا في المنطقة واحد، نبدأ من المنطقة واحد، صعود النمو يؤدي إلى الانصهار الجزئي للبيريدوتيت. في هذه المنطقة يكون البيريدوتيت في المستويات العليا من البرص، غني بمعادن الأوليفين، البيروكسين ومعادن البلاجيوكلاس. بسبب تيارات الحمل الحرارية ينخفض الضغط في درجة حرارة عالية 1900 درجة، فينصهر البيريدوتيت جزئيا. بداية تشكل الغرفة المغناطيسية يبدأ بانصهار جزئي للبيريدوتيت. عند انصهار البيريدوتيت، عندما ينصهر البيريدوتيت أولا، البلاجيوكلاس ينصهر أولا البلاجيوكلاس إلى سائل مغناطيسي غني بالسيليس والألمنيوم وبمعادن أخرى لم تنصهر بعد. سي بور سا نقولوا انصهار جزئي. تتجمع الماغما تحت ريفت، أين تتبرد تدريجيا إلى الأوليفين. لاحظوا أوليفين، بيروكسين، بلاجيوكلاس. المرحلة الثالثة من تشكل نشاط الغرفة المغناطيسية تترسب المعادن الثقيلة الأوليفين، بيروكسين، بلاجيوكلاس في قاع الغرفة. لاحظوا التوضع ترسب المعادن الثقيلة في قاع الغرفة،
وعلى الجوانب مشكلة قبر طبقي وقبر كتلي. هنا نلاحظ ترسب هذه المعادن يتشكل إذن القبر الطبقي والقبر الكتلي. وفي الأخير الجزء السائل يصعد ليتبرد في شقوق القشرة إلى بازالت عنقي، هذا بازالت عنقي، أو إلى السطح، يصل إلى السطح في الماء مشكلا بازالت وسائل، وهكذا تمنع بناء اللوح المحيطي عبر الزمن. يمكن تلخيص نشاط هذه الغرفة بهذا النص: يسبب ارتفاع الموضوع صعود منحنى الحرارة المتساوية إلى مناطق ضغط منخفضة، مما يسبب الانصهار الجزئي لبيريدوتيت البرونوس مشكلة ماجما. وتتوفر شروط الانصهار الجزئي للبيريدوتيت، هي درجة الحرارة المرتفعة والضغط منخفض. تصعد الماجما بقلة كثافتها إلى الطبقات الأعلى مشكلة غرفة مغناطيسية. يتبرد جزء من الماجما مشكلا بعض صخور القشرة المحيطية، وهي صخور القبر الطبقي والقبر الكتلي. أما الجزء المتبقي فيصعد ويتبرد في شقوق القشرة إلى بازالت عنقي أو على السطح في الماء مشكلا بازالت وسائدي، وهكذا يتم بناء اللوح المحيطي. إذا من خلال ما توصلنا إليه ما درسناه نتوصل إلى الخلاصة التالية: إذا لنقرأ مع بعض الخلاصة. يؤدي ارتفاع الموضوع وصعود منحنى التسمية الحرارية 300 درجة واقترابه من السطح إلى ارتفاع درجة الحرارة من جهة وانخفاض الضغط من جهة أخرى، ما يؤدي إلى الانصهار الجزئي لبيريدوتيت البرنس مشكلة ماجما. هذه من شروط انصهار البيريدوتيت. تصعد الماجما نحو طبقات القشرة المحيطية مشكلة غرفة مغناطيسية،
يتبرد جزء من الماغما مشكلا بعض صخور القشرة المحيطية، بينما يتبرد جزء آخر في السطح أو ضمن شقوق القشرة المحيطية مشكلا صخر البازالت عروقي أو وسائدي، عروقي في الشقوق وسائدي في السطح مع الماء، ملامسته للماء. في قمة الامتداد الشاكولي لتيارات الحمل الصاعدة والساخنة يحدث انقطاع في الليتوسفير القاري. عندما نقول ليتوسفير القاري نقصد القشرة القارية زائد الجزء الصلب من البرنوس العلوي الملامس في الليتوسفير القاري الملامس، وذلك بفعل الضغط الناجم عن صعود مواد صلبة ساخنة، مما يؤدي لظهور بنية مكونة من خندق الانهيار ومدرجات محددة بفوارق عادية، وهذا ما يشكل الخسف أو الريفت. يكون الليتوسفير حينها أسفل خندق الانهيار رقيقا جدا، وينشأ ذلك الانخفاض في الضغط مما يسمح بالانصهار الجزئي بريدوتيت المعطف أو الرداء وتشكل غرفة مغناطيسية. شكرا على حسن الانتباه. نلتقي إن شاء الله في الحصة المقبلة. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.